السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتعرف على وحدة مهمة وهي particle dans des potentiels carrés à une dimension. يعني ندرسو الإلكترون أو الفوتون في لي كا ديال البوتنسيال. كاين أول حاجة وهي حاجة عادية وسهلة هو المارش دو بوتنسيال، كاين تاني باغيير دو بوتنسيال، وكاين بوي كاري دو بروفوندور فيني، وكاين بوي انفينيمون بروفون. دابا في الاول غنتعرفو بسطحي كيفاش نحاولو ندرسو ديك ليكواسيون دو شرودنجر، وغادي نحاولو نديرو حتى المارش دو بوتنسيال. على بركة الله نبداو. اول حاجه هذه كما عارفين اش فوا بسي ار تساوي او بسي ار، حيت انه اش تساوي لنا او سي بلس او بي، هادشي شفناه سابقا. او سي تساوي لنا مو اش بار كاري فوا دلتا سور 2 ام بلس في ار. دابا غنديرو بارتيكول برولونجي دون ان بوتنسيال. اش غنديرو؟ غنعوضو h غنعوضوها هي موان h بار كاري sur deuxième d'état plus VR fois phi de R et تساوي E fois phi de R. متفقين؟ مزيان. دابا غنحاولو نشرو هاد الغولاسيون باش غادي نخرجو واحد ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني غتولي عندنا هي موان h بار كاري sur deuxième دلتا fois phi au psi de R plus VR fois phi de R تساوي لنا E phi de R. هادشي متفقين عليه. دونك هاد دلتا هي دي دو اكس، دلتا هي دي كاري سور دي اكس كاري. اول حاجه قبل ما نعطيو هاد الغولاسيون خصنا نقولو انه supposons que le particule se déplace à dimension x، يعني غادي particule suivant l'axe x. متفقين؟ هادي الاولى. وعاد نعطيو هاد الغولاسيون. دونك شنو غتبع لنا هاد ليكواسيون ديال شرودنجر؟ غتولي عندك هي موان اش بار كاري سور دوزيام تي كاري سور تي اكس كاري دو في ار plus VR fois phi de R تساوي E phi de R. متفقين؟ شي مزيان. دونك انايا غنحاول إليميني عفوا ماشي إليميني مي غنحاول نقسم موان اش كاري سور دوزيام عليهم كاملين. دونك هادي غتبقى عندو هي تي في كاري دو ار سور تي اكس كاري. هنا قسمت على موان، دونك غتولي موان دوزيام سور اش بار كاري في ار في دو ار تساوي لنا موان تاهي دوزيام سور اش بار كاري او فوا في دو ار. متفقين؟ مزيان. دونك نقسمنا على هادي، دونك غتولي عندنا هادي في سكوند ار. متفقين؟
غادي نحاول نجيب هادي لهنا. دونك غادي عندك سكوند موان دو زام سور اش بار كاري في ار فوا في دو ار بلس دوزام سور اش بار كاري او في دو ار إيكال زيرو. فهمتين؟ دابا غنحاولو multiplier par phi de r. عندك phi second de r plus 2m sur h bar carré phi de r. أو نخليو phi de r نعوضو باش هذا هي e moins v de r و في دو ار يتساوي لنا زيرو. لا واحد القضية نسيت أنه قلنا حنا غابارتيكول سوفو إكس. دوك علاش غنبقى نديرو ار؟ دوك كل بلاص ار غنديرو إكس ار إكس بلاص ار إكس. دوك كاملين غنديرو فيهم إكس كاملين بلا منطول. دونك نتوما دابا فهمتو غنديرو فيهم كاملين إكس ديال هادي غادي نخدمو بها بزاف في البوتونسيال وفي المارش. دابا غادي هادشي دابا في الاول ما غيبانش لكم مزيان، مي غادي تشوفو التمارين غادي يبان هادشي مزيان. دابا غنخدمو واحد التمرين ديال مارش دو بوتونسيال. نبداو على بركة الله. مارش دو بوتونسيال. شنو كاين في المارش دو بوتونسيال؟ أنه واحد لوند جاية لقات واحد البوتونسيال هنا نول. دونك أنا عاوتاني طلعت لقات واحد البوتونسيال عندو في زيرو وكملات الطريق. لوند مشات سويفون إكس حيت حنا تندرسو على واحد ديمونسيون أ. بعض المرات متيعطيوكش هاد الشكل، تيعطيولك الشروط وبالشروط الشروط تقدر ترسم هاد الشكل واني. تقول لنا في الحالة في إكس تساوي زيرو و تيكون عندك إكس انفيغيور إيكال زيرو، يعني في الكا زيرو تاع موال لانفيني. دونك عندنا في دو إكس زيرو. في الحالة ملي يكون عندك في دو إكس يساوي في زيرو، يعني هنا في إكس قطعا أكبر من زيرو. مزيان. إيوا عطاونا واحد الشرط هو مهم جدا، هو أنه في بوزيتيف في زيرو بوزيتيف، يعني يقدر شي واحد يهبطو. متفقين؟ هنا في البوتونسيال باش نبغي ندرسو هاد لا مارش ديال البوتونسيال تيكون عندنا دوكا. يا اما في لوكا الاولى تيكون عندنا في زيرو سوب انفيريور ا او، وفي الحالة الثانية تيكون عندنا العكس، يعني تيكون عندنا في زيرو هو اللي كبير على او. متفقين؟ نبداو باش نخدمو هاد لا مارش دو بوتونسيال. تيقولك مثلا في التمرين تيقول لنا مثلا utiliser des états stationnaires de phi de x d'un particule en mouvement d'un واحد potentiel carré v de x. عارفين نعطاونا v de x هنا واحد لا بارتيكول اللي جات لعبة هكا، بعض المرات تكون اون بعض المرات تكون فوتون، على حساب واش غيكون عندنا واش ايماجينير او ريال. هادشي غادي يبان في الخدمة. سيتو نبداو على بركة. اول حاجه تيبغي نخدمو هاد بوتونسيال، خصنا نكونو عارفين هاد في سكوند دو اكس بلس دوزام سو اش با كاري فوا ان موان في دو اكس فوا في دو اكس. هادي خص تكونو حافظينها ما او يمكن ديمونطخو عليها كيما درت لي انا، ولكن احسن تكونوا حافظينها. علاش؟ باش غتجي نيشان تزرب عليها. هادشي غتقول في سكوند اكس بلس دو زام سو اش بار كاري او موان في دو اكس فوا في دو اكس تساوي زيرو. في هاد الشكل عندنا دوكا عندنا كان الاولى بارتيكول تكون عندها بوتونسيال زيرو،
وعندنا الحالة الثانية تكون عندنا بارتيكيل تكون عندها البوتونسيال في زيرو. دونك حنا في الأول غندرسوها غير في الحالة الأولى، الحالة الأولى. دونك كيفاش غتسبع عندنا غولاسيون؟ أول حاجة عندنا في الحالة الأولى في دو إكس تتساوي لنا زيرو، هادي مزيان. دونك هادي غيمشي، اش بقى لنا هي في سكوند إكس أن في الحالة أن بلوس دو زام سور اش بار كاري فوا أو في دو إكس مشات زيرو فوا في دو إكس أنه في الحالة أن تساوي زيرو. متفقين؟ دونك هادي خصنا نحاولو نحلوها. باش كنحلوها شنو نديرو إكس كاري نشوف في الاس دو اناليز دو إكس دو تساوي موان دو زام سو اش بار كاري او. باش نحلو هاد الإكواسيون سكوند تكون عندي إكس كاري في بريم تكون عندي إكس، هادي اللي تكون غير في يعني عادي دونك هو أن. دونك أنا شديت هادي ديتها للطرف اللي يجي الطرف الآخر، دونك ولات عندنا نيجاتيف. متفقين؟ دونك إلا بغيت إكس وزاد إكس كاري تساوي لنا إي كاري دو زام سور اش بار كاري او. متفقين؟ نكملو. دونك هاد إكس كاري تعطيني دو سوليسيون، عندنا إكس تساوي بلوس موان إي راسين ديال دو زام او سور اش بار كاري. متفقين؟ غير تبعو معايا غتفهم. دونك عطاتنا دو سوليسيون. دونك في دو ان إكس تساوي لنا هي أ أن غنسميها أ أن فوا ليكسبونسيال إي، حنا خرجنا عندنا سوليسيون إي، هذا غنسميه واحد كأن فوا إكس بلوس أ أن بريم ليكسبونسيال موان إي كأن إكس. غنمشيو شوية غنشرح هادشي مزيان. عندنا كأن تتساوي لنا هي راسين ديال دو زام او سور اش بار كاري. متفقين؟ كيفاش خدمت هاد ليكواسيون هادي كيفاش عطيتها؟ دونك في السوليسيون باش نحاولو نحلو واحد ليكواسيون ديفيرونسيال تلقاو واحد ا و بي مضروبين في واحد ليكسبونونسيال ديال اي في الحالة ملي تيكون عندنا هنا اي. دونك هاد كأن هو هذا غنشدوه نكتبوه هنا، مي انا حاولت نديرو واحد المتغير كأن باش ميبقاش لنا هاد هنا اسباس كبير ونضربوه في اكس. متفقين؟ هادشي اللي كاين. هادي في الحالة ان. دابا غندوزو الحالة دو. غادي نحاولو نديرو واحد الورقة أخرى. حالة دو. متفقين؟ الحالة دو شنو عندنا؟ عندنا فيها البوتونسيال فيه في زيرو. متفقين؟ دونك عندنا في دو إكس تساوي لنا في زيرو. مزيان. حنا في هاد ليكواسيون منين خدمناها كنا في الشرط ان في دو اكس تساوي زيرو. دونك هنا حيدت هذا زيرو. دونك انا شنو غندير؟ غادي نخليه في دو اكس غنعاودو دابا في زيرو. متفقين؟ هاد في دو اكس غنعاودو في زيرو. دونك شحال تبع عندنا ليكواسيون عندنا هي في سكوند دو اكس بلوس دوزام سور اش بار كاري
متفقين؟ او موان في زيرو فوا في دو اكس. نقول لكم انه الا بغيتو تستعملوا هادشي كامل يمكن تجي نيشان تخدم، غير هو في الاول خصني نحاول نشرح لكم كيفاش يجي، حيت في لي بروف مثلا تيجي نيشان تيحط هاد فئة نيشان، تيجي تيقول لك انا عندنا الحالة الاولى سوبر في زيرو سوبر زيرو، تيجي نيشان نحطها. انا حاولت نشرحها باش كلشي يفهم، حيت لا حاولت نشرحها بنادم غتبان في العقل كيفاش يخدموها. ما علينا نكملو. هادي يعني غتولي عندنا هنا هادي هي اكس كاري بلس دو زام سور اش بار كاري فوا او موان في زيرو تساوي لنا زيرو. دونك انا بغيت اكس، الا بغيت اكس غتساوي لنا، قبل ما نديرو اكس غتساوي لنا موان اللي هي اي كاري دو زام سور اش بار كاري عامل او موان في زيرو. دونك انا بغيت اكس غتساوي لي بلس موان دو زام سور اش بار كاري عامل او موان في زيرو. متفقين؟ دونك انا غندير واحد كادو يساوي لنا هو هاد دو زام سور اش بار كاري عامل او موان في زيرو. نسيت واحد اي، نسيت واحد الغاسين، يعني ما غاديش نحلوها. دونك هو تولي عندنا غاسين ديال دو زام سور اش بار كاري او موان في زيرو. دونك انا كادو غنسميها هي غاسين ديال دو زام سور اش بار كاري فوا او موان في زيرو. متفقين؟ دابا حنا جبنا كادو، دونك في دو شحال تصبر؟ هنايا دو، هنا دو عفوا. يمكن بلا ما ديرو هنا دو تجي نيشان هنا فاش تبين هنا دو في دو اكس تساوي لنا ا دو اكسبونونسيال اي كا دو اكس بلس ا دو بريم اكسبونونسيال موان اي كا دو اكس. متفقين؟ دابا ساهل كيفاش جبدنا في ان في دو. دونك هانتوما دابا هنا خديتو دو بوان في ليكزام تيكون هكا تسهل. هنا باش تجبد في ان في دو بالمار تيكون عندك 3 كا، جبد في ان في دو في 3 تكون عندك 3 بوان. ما علينا. دابا غندوزو لا كونتينيتي. ملي نجبدو هاد في ان في دو تيقول لك لا غولاسيون دو ريكوردومون او بوان اكس زيرو، يعني كونتينيتي. نكتبوها جا هنايا. دابا غندوزو la relation de raccordement au point x0. علاش درنا x0؟ شنو هي النقطة أو الفالور اللي تتفصل ما بين كا الثانية و كا الأولى؟ هي الزيرو. متفقين؟ دونك ملي تكون تعرف هاد النقطة اللي تفصل بيناتهم، دونك شنو تيولي عندك جوج شروط. يعني عندك في ان زيرو تساوي لنا في دو، عاوتاني عندك في دو ان تسليم يعني اشتقاق في دو زيرو. تحقق هاد الكونتينيتي بيناتهم. مزيان.